السلام عليكم خياتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جبنا لكم فيديو جديد صح ماشي طبخ. طلعنا للجبل بالزكار انا وماما بابا، منظر طبيعي، حابين نخرجكم معنا، وان شاء الله تشوفوا هذا ال vlog ويعجبكم وينال اعجاب الجميع. وما تنساوش ديروا لي j'aime، les commentaires، واللي حبت هذا الفيديو دير لنا commentaire في التعليقات ونعاودوا لها الفيديو، وشكرا. سلام عليكم خياتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم في مطبخ وتدابير ساميه. اليوم ان شاء الله كما راكم تشوفوا خياتي ما درت لكمش وصفه. اليوم خرجتكم خرجه خفيفه، خرجت انا والعائلة تاعي. حبيت نعرفكم على مدينتي، هي مدينة مليانه. هنايا رانا في جبل زكار. ان شاء الله المنظر يعجبكم، مناظر روعه ما شاء الله لمدينة مليانه. هنايا راني في اعالي زكار كما راكم تشوفوا. هذا هنايا السكان تاع مليانه. ان شاء الله تشوفوا ال vlog تاعنا وتكملوه معنا حتى الاخير ويعجبكم. نتلاقاو وينال اعجاب الجميع. ان شاء الله. خلوكم تكملوا معنا الفيديو تاعنا تاع اليوم. اذا عجبكم الفيديو رانا نعاودوا لكم الخرجه ان شاء الله ونوروكم كامل المناطق بالتفصيل. وهنا كما راكم تشوفوا خياتي، انا هنايا خرجت معايا غير حاجة خفيفه، واش كان متواجد عندي في الدار. درت قهيوه، فطير، درنا اتاي، شوية فاكهه. l'essentiel الواحد يخرج وينحي شوية على روحه. ان شاء الله تبعوه كامل الاخير ويعجبكم الفيديو. اذا عجبكم الفيديو اكتبوا لي في les commentaires باش ندير لكم بزاف من هذو الخرجات ان شاء الله. كملوا معنا الفيديو الى الاخير. وهنا اخواتي كما راكم تشوفوا مازلنا مكملين في الخرجه تاعنا. هنايا خياتي هذو مناجم اللي كانوا يستخرجوا منهم الحديد في وقت الاستعمار الفرنسي. مناجم هذو جايين في مدينة مليانة في جبل زكار، كاين بزاف منهم. اذا خياتي عجبوكم المناظر اكتبوا لي في les commentaires، قولوا لي راني نعاود لكم هذه الخرجه. انا الخرجه جاتني خرجه خفيفة على غفلة. هنا كما راكم تشوفوا مازلنا نحوسوا ما شاء الله، كبير بزاف، فيه مناظر روعة، الاشجار، المناظر الطبيعية. هنايا كما راكم تشوفوا راه توري لكم بنتي هذه الحفرات اللي راكم تشوفوا فيهم، هذوما كانوا يديروا فيهم المينا باش يطرطقوا باش يجبدوا الحديد. هنا رانا داخل المنجم تاع الحديد كما راكم تشوفوا. هما على كل حال كاين بزاف مناجم. انا هذا حدي ما قدرتش ندخل بزاف، دخلت غير شوية باش نوريكم خياتي. روعه، مناظر روعه ما شاء الله. ان شاء الله تجوا تزوروا مدينة مليانة وتزوروا جبل زكار، وكاين عين النسور ثاني، مناظر روعه ما شاء الله. ان شاء الله كامل نفوتوا فيهم، ان شاء الله كامل نديكم لهذو المناطق. اذا عجبكم الفيديو تاع اليوم ان شاء الله تكملوه كامل معنا. اذا عجبكم الفيديو تاع اليوم خياتي ما تنساوناش بال j'aime و les commentaires، بارطاجيو la chaîne، فعلوا زر الجرس. ان شاء الله نعاود لكم خطر المرة الجاية ان شاء الله نوريكم تحضيراتي. على كل حال انا ما حضرت والو كما كنتو شفتوا معايا واش كان كاين عندي في داري، اديت معايا غير l'essentiel. خرجنا بدلنا الهواء مع هذا الحجر الصحي والروتين اليومي وطياب طياب، حبيت نبدل شوية كما راكم تشوفوا. هنا هذا ثاني منجم واحد اخر، هذا بزاف كبير، شوفوا ما شاء الله، ولا غيرهم مناظر روعة. ان شاء الله يعجبكم برك الفيديو تاعي. سمحوا لي parce que مانيش موالفه ندير les vlogs هذوما. اذا عجبوكم قولوا لي. هنا خياتي واش نقول لكم، زيدوا كملوا معنا للاخر، مازالوا مناظر بزاف شابه. ومشي شرط هنا واش نقول لكم، مشي شرط تكون عندك ولا لازم لك حاجة، غير واش عليا تفرحي بها روحك وتفرحي عائلتك وتفرحي حتى انت. شوفوا غير كي تجي تقعدي هكذا في الطبيعة، الدنيا وما فيها. جيبي قهيوه، جيبي اتاي. حنا كامل نحبو كي نخرجوا خرجه كيما هكذا لازم لنا ناكلو، ما نقدروش نقعدوا بلا ماكله. هكذا شوفوا ما شاء الله، روعه روعه روعه. ولا غير قد اللي تقعدوا ما تكرهوش هذه البلاصة. و même الانسان يجي مع العائلة تاعو، وليداتو يلعبوا يجروا، كاين وين ديري الشوا، وين كيما تحبي على راحتكم. هذا هو جبل زكار. منا رانا في اعالي. دوكا نوري لكم هنا السكان تاع مليانة سكنات. شوفوا مليانة الزهار وسكنها بن يوسف الفحل، ولا الخرصة من الذهب في يد الزعامة بن يوسف الجوزينة. ياك انت بابانا شرع الله معاك يا حمد. داويني وسقيني من ماك زيدني، وسقيني من ماك زيدني، سقي قلوب العطشانة سيد احمد الجوزينة. يا قلاع الهانا شرع الله معاك يا حمد. مليانة الجبل مسكنها بن يوسف الفحل، ولا خرصة من الذهب في يد الدلالة يا سي احمد الجوزينة. يا قلاع الهانا شرع الله معاك يا حمد. قلبي اللي غشني، قلبي اللي غشني، نكسروا عدانا يا سي احمد الجوزينة. ياك انت بابانا شرع الله معاك يا حمد. جوزنا، ياك انت بابانا، شرع الله معاك يا حمد.